دعونا نعرف أسرته أو كم تزوج من الزوجات وكم عنده من الأولاد، ومن هو والده ووالدته. أما والده فهو الخطاب بن نفيل، كان جد عمر رضي الله عنه عبد العزى، ممن تتحاكم إليه قريش. وأما والدته فهي حنتمة بنت هاشم بنت المغيرة، وقيل بنت هاشم أخت أبي جهل، والذي عليه أكثر المؤرخين على أنها ابنة عم أبي جهل ابن هشام. زوجاته وأبناؤه: تزوج سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه من 7 زوجات في الجاهلية وفيما بعدها، مجمل زوجاته 7، لكن كيف؟ هنالك من توفيت وهنالك من طلقت. تزوج بداية زينب بنت مظعون أخت عثمان بن مظعون رضي الله عنه وأرضاه، وتزوج مليكة بنت جرول أو جرول، وتزوج قريبة بنت أبي أمية المخزومي، وتزوج أم حكيم بنت الحارث بن هشام بعد زوجها عكرمة بن أبي جهل حينما قتل في الشام، وتزوج جميلة بنت عاصم بنت ثابت ابن أبي الأقلح من الأوس، وتزوج أم كلثوم بنت سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه، فولدت له زيدا ورقية. فمجمل جملة أولاده رضي الله عنه وأرضاه كان له 13 ولدا، 7 زوجات كما تحدثنا، منهم من توفيت فتزوج بعدها ومنهم من طلقت. أولاده 13 هم زيد الأكبر وزيد الأصغر وعاصم وعبد الله وعبد الرحمن الأكبر وعبد الرحمن الأوسط وعبد الرحمن الأصغر وعبيد الله وعياض. وأما البنات فكان له حفصة رضي الله عنها وأرضاها، ورقية، وزينب، وفاطمة رضي الله عنهم وأرضاهم جميعا. إذن هذه كانت أسرته فيما قبل الإسلام وما بعد الإسلام رضي الله عنه. لكن قد يتساءل البعض عن سبب زواجه الكثير، يعني 7 نساء على اختلاف وفاتهن أو طلاقهن، لكن بالمقابل 13 ولدا. كان رضي الله عنه وأرضاه يتزوج للإنجاب، يحب أن ينجب أولادا كثيرة ويكثر ذريته، فقد قال هو بنفسه رضي الله عنه وأرضاه: ما آتي النساء للشهوة ولولا الولد ما باليت ألا أرى امرأة بعيني. وقال في حديث آخر: إني لأكره نفسي على الجماع رجاء أن يخرج الله مني نسمة تسبحه وتذكره. هذا كان التعريف العام به وبأسرته وبأولاده.